السلام عليكم. أسرة وغنبقاو أسرة وغنبقاو عائلة كيف ما ديما وداد. في هذا الفيديو ما نكذبش عليكم، أنا كمشجع، أنا كودادي ما عنديش الوجه باش أنني نشوف فيكم نتوما كوداديين. كنتمنى من كل قلبي أن هذا الفيديو تبارطاجا ال maximum، يتلايكا ال maximum، يشوفوا بزاف ديال الناس، تخليو لينا في les commentaires ديالكم، لأن ما يقع الآن في الوداد قد يصبح كارثة بكل ما تحمل المقاييس إلى ما داركناش الموقف، إلى ما درناش اليد في اليد، إلى ما تضامناش، إلى ما وقفناش مع الفريق في هذه الفترة. كنأكد لكم أنه ولو أن هذا العام خرج موسم صفري، على العموم نفسنا على جميع الألقاب، على البطولة، على العصبة، يعني البطولة مشينا حتى ال finale وما جابش الله، يعني كانت غير نقطة أو نقطتين يعني فاصلة باش نديو البطولة. كذلك في ال Champions League مشينا ال finale، كأس العرش قدر الله ما شاء فعل، ولكن هذا الشيء راه ماشي حجة لينا باش أنه نقولوا سعيد نصيري أكثر واحد كان كيساندك وكيدعمك هو هذا السيد اللي قدامك اللي داير نضاضر اليوم، ما قادرش يشوف عينيا في الوداديين، ما عرفتش علاش، بحال إلا أنا هو الحسوني ولا أنا هو ما نعرف شكون، ما نمشي. لا إله إلا الله. وجب تدارك الموقف، وجب يعني نوقفوا كرجل واحد ونآزروا الفريق ديالنا ونجيبوا انتدابات ونجيبوا لعابة اللي قادرين على أنهم يتحملوا المسؤولية، أو اللي كنا كنشبعوا فيه هضرة وكنشبعوا فيه سبان. دخل في واحد 8 دقائق أو 10 دقائق عطى اللي ما عطاهش داك بوسفيان. هذاك بوسفيان أنا كنقولها وكنعاودها، ما خدامش الوداد، ما خدامش الوداد، لاعب بدون مستوى، لاعب بدون مستوى. ما بغيتش نبدا كنشحط في اللعابه بزاف، من مسؤولية يتحملها رئيس نادي الوداد البيضاوي سعيد الناصري، هو من يتحمل المسؤولية في اختياراته في كل شيء. ما عرفتش انايا داك بوسفيان خارج من ال terrain وما راضيش، بحال هو ضرب هاتريك ديال ضرب 3 العارضات ولا 4 كيشير زعما، وانت ما شديتيهاش، ما نقبتيهاش، والله العظيم ما قدرت نشوف فيكم، انت ما درتي حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما درتيها، وجاي لا حول ولا قوة الا بالله. وجب تدارك الموقف. انا كنقولها وهذه رسالة سعيد الناصري، جمع معنا راسك، انا كنقولها لك، ما خصناش. راه سمعت اخبار تروج عن بن شيخه او بن زرتي، او خصنا مدرب. راه الوداد من اللي دات العصبة راه كان مع موتا هو اللي درب الوداد، راه الوداد من اللي دات العصبة راه الركراكي هو اللي درب الوداد. خصنا شي مدرب. ما عرفتش انا، تعطى الثقة غير لابناء الفريق، تعطى الثقة غير ما عرفتش. انا تلفش، انا ما بقيتش عارف شنو نقول. انا هادشي اللي وقع حاليا ولا كيدور في الخاطر، ما ماشي الهزيمة امام الرجاء او لا، ربحوا بصحتهم، راه تقاتلوا الوليدات، ولكن ما جابش الله. ولكن هنالك شيئا ما داخل الوداد، كاينه شي حاجة داخل الوداد ما عرفت شنو هي السبب وراء هادشي كامل. بسم الله. هي اللي خافية في الوداد هي السبب ديال هادشي. تسولوني على اسماعيل المترجي، علاش ما كانش اليوم اسماعيل المترجي متواجد؟ علاش؟ تدخل السماصره وبعض الناس اللي ولاو كيتدخلوا، راه نقولها لكم، راه دابا ولا زوقت به، راه ولا اللي عنده شي سمسار، خلوني من ديك شنو كيقولوا ليها en français manager، خلوني من manager، غادي غير داخله. راه دابا ولا حنا manager عندهم في اوروبا، كيلقي لعاب كيتوسط ليه في شي فرقه اخرى، صافي الله يعاون. لا، حنا عندنا السماصره ال business، يعني كيبزنزو فيك وكيبقاو تابعينك، فهمتي؟ كيجيبوا لك بريكولات، كيجيبوش لك مواهب، لا من l'Afrique لا من عاوتاني هذوك اللي عندنا في المغرب وكيدخلوا للخليج وكيدخلوا. j'espère ان شاء الله تفهموني، message واضح. خصنا انتدابات، خصنا ولاد جداد، خصنا دماء جديدة، خص بزاف ديال اللعابه يمشيو بحالهم، ما بقاوش عاطين للوداد، خص ضخ دماء جديدة للوداد. زولا. دار داك الخطا، ولكن هذا ما كيمنعش انه كيتقاتل. ابو الفتح، يعني عده لاعبين خاص ضخ دماء جديدة ولاعبين جداد يجيو للوداد ان شاء الله، باش هكا نشوفوا فريق تنافسي الموسم المقبل. راه هادشي ما كي يعني هاد الموسم راه ساله، وكنا كنتمناو ان كاس العرش اننا نديرو، ولكن ما درنا حتى شي حاجه. دابا كنتمنى كل خير، ما لا اله الا الله. ما تربيتنا وهكا ما كتسمحش لينا اننا نقولوا كلام نابي او اننا نخرجوا من النطاق. خصنا نبقاو هكا لانها كتبقى غير كره وكتبقى غير لعبه. نتمناو كل خير لفريقنا، كنساندو بالروح، كنساندو بالدم، كنساندو من اعماق القلب ديالنا. تعصبنا، مرضنا، mais هذه هي كره. موسم صفري، حتى شماتة المصريين يعني عبر الصفحات ديالهم كيقول لك جيش دات ليهم البطولة، الرجاء دات ليهم كأس العرش، الأهلي دينا ليهم، داو لينا la coupe. هادشي داخل في ال sarcasme، oui، mais ولاد فيفي عبدو راه ما مسروطاش ليهم انك كيفاش ديتي ليهم جوج ديال العصبات، هي باقا ما مسروطاش ليهم واخا داو هاد العصبة. على العموم سعيد ناصري، message راه واصل لك. فيديو ما كاينلاش انني نطولو parce que je m'en fous. الله، تحياتي لكم وديما وداد.